اذا هلا بدنا ننتقل احنا من ال goods، متى ما انتقلنا من ال goods للاشخاص صار ال jerk مهم. زي ايش التطبيقات؟ مصاعد، قطارات، تقريبا هاي هي يعني اشهر الاشياء تقريبا اللي راح تشوفها هون people movers. هلا يمكن انت تروح على مدينة ملاهي ترفع ال jerk، لانه هناك الفكرة كلها هي ال excitement ولا هذا، بس احنا هون عم نحكي عن ال jerk. هلا احنا بشكل عام ال jounce بنهمله، يعني ال jounce always infinite، ما بنهتم فيه، ما بندخله. ال jounce هو اللي هو dj of t على dt، هذا فيش فيه مشكلة، ما بنطلعش عليه، راح نركز بس على ال jerk. فال jerk راح يكون finite. عادة ال recommended value اقل من 1.5 meter per second cube، هذا عادة ال value اللي وجدوا يعني انه مريح عنده. وبشكل عام في كل التطبيقات وجدوا الناس بحس بشعور بعدم الراحة، ما بحس حاله راح يوقع، بس بحس بشعور بعدم الراحة. اذا 1.5 meter per second. خلينا هلا نبدا، راح نبني هذا ال curve، نبنيه بهذه الطريقة، لانه الحسابات راح نبنيها كلها عليه، والحسابات طبعا بتصير اعقد لانه بيرتفع عندي ال order لكل ال curve by 1. فلو بديت هلا انا من j of t، راح احط limit على j of t. خلينا نحط على limit على j of t هون وهون. فراح يصير عندي هلا ال jerk راح يكون فترة positive، فترة zero، وفترة negative، بعدين راح يقعد فترة ال jerk zero. اذا ال jerk zero معناها مين اللي ما عم بتغير؟ ال acceleration. تمام. ناخذ هذول، وراح افترض هذول رسمي سيء، بس هذول راح افترض انهم متساويين، يعني هذا j max هون، وهذا minus j max، وهاي minus j max، وهون في عندي الزمن هذا هو نفس الزمن هذا، هو نفس الزمن هذا، هو نفس الزمن هذا. تكامل هذول المناطق ايش راح يعطيني؟ acceleration. خلينا نعمل تكامل هلا على هذول. هلا اذا بعمل تكامل constant ايش راح يعطيني؟ ramp. اذا هاي صارت a max هون لحد ما بوصل النقطة هاي، هون عم بعمل تكامل لشيء negative، ايش راح يصير؟ مضبوط هيك؟ صار ال a trapezoidal، ال acceleration الان trapezoidal. بعدين نفس الشيء رح نعمل هون. هلا بدي افترض هاي نفس القيمة رح تطلع معي، فترة هون رح تكون constant. ال a رجع هون ل zero، مضبوط؟ اللي بيثبت انه مجموع ال areas هاي ايش؟ zero. zero، لانه هاي ال area مساوية لهاي وهاي ال area مساوية لهاي، بس هاي negative وهاي positive. هاي طلع عندي، اذا هذا صار trapezoidal acceleration. طبعا انا هون مفترض انه في عندي restriction اظن على ال top speed. هون في عندي restriction على ال top speed، هلا رح نشوفها. اذا بننزل كمان مرحلة، هذا طبعا A of T، هذا رح يصير عندي هلا V of T. هلا رح ناخذ هاي، هلا تكامل هاي ايش الخط هذا ايش معادلته؟ شيء T، K في T مضبوط، او C في T، هي J في T على فكرة. هذا هون رح يكون هذا الخط هون بيساوي J في T، قيمة J في T. فلما بكامل T ايش بعطيني؟ T square. فهاي رح تكون quadratic function، يعني هاي رح تكون function of T square، شيء في T square، حتى اظن هي half J T square. بعدين ال constant acceleration شو راح يعطيني تكامله؟ خط مستقيم مضبوط. وهذا ال slope هون شو بيساوي؟ ال slope هذا شو؟ slope ال curve هون شو بيساوي؟ acceleration A max. slope ال curve هذا هون شو بيساوي؟ J max. وبعدين عندي هلا هون هذا راح يكون negative quadratic. مش عندي ال parabola، متذكرين ال parabola اللي بتكون هيك شو بكون معامل X square فيها؟ negative مضبوط. طيب هاي جزء من parabola وهاي جزء من parabola. هلا اذا ال acceleration zero شو بصير بال velocity؟ بتضلها على zero ولا بتقل ولا بتزيد؟ بتضلها ثابتة. تمام، لحد ما اوصل هون constant. بعدين هو رسم سيء هون. okay، اذا عندي 7 مراحل. هاي T1 T2 T3 T4، T5، T6، T7. okay ماشي، هاي المراحل مختلفة. هلا لو جيت طلعت على ال displacement، قديش ال displacement راح تكون؟ ال area تحت هاي. لاحظ هلا لو بدي احسب ال displacement، هذا ال curve ايش معادلته؟ T square. قديش راح تكون معادلة ال curve اللي هون؟ T cube. هلا انا مش راح ارسمها بدقة، خلينا نحاول نشوف احط limit. راح افترض انه هاي ال distance النهائية اللي راح يوصلها، فهو راح يتحرك من هون لهون. لاحظوا هون السرعة لايش بترجع في النهاية؟ ل zero، وال acceleration لايش برجع بالنهاية؟ بس ال distance ما ترجع ل zero في النهاية، ليش؟ عملت displacement، انتقلت، فانتقلت بديت انا من constant من zero speed وانتهيت ب zero speed، بس شو اللي حققته؟ ال area هاي اللي هون اللي هي راح تبين معي هون. هلا المفروض اذا بدنا نرسمها بشكل دقيق، هلا بتبين معنا بال Simulink اسهل بكثير طبعا، بس نقدر نعملها حسابات. هلا هاي راح تكون عندي T cube، هاي T شو راح يصير تكاملها؟ T square. T square. وبعدين عندي هاي راح ترجع كمان مرة negative T cube. T cube. بعدين هون عندي constant شو راح يصير؟ خط مستقيم. هلا المشكلة الرسم انا مش راح يسعفني كثير، بس راح احاول. بعدين هلا عندي المرحلة هاي راح يجي عندي هلا cubed squared cubed negative. الرسم يعني مش بزيادة، بس هاي الفكرة اللي موجودة عندنا. فهاي صارت ال displacement النهائية، هي ال displacement النهائية، هاي حتكون D final وهاي D initial. يعني هذا المكان اللي بديت منه وهذا المكان اللي انتهيت فيه وانتقلت. طبعا هذه هون زمن T، وهذه هون D of T او X of T، وهاي ال final displacement D final اللي انتقلتها خلال المرحلة.